ما هو انا لو قلت لعيالي ان ده على ايامنا كان اسمه عناب وقعدت اشرح لهم في فوائد الكركديه العظيمه، مش هاخد منهم غير تريقه ولا يمكن يدوقوا. انما بقى لو بشويه اجراءات بسيطه عملت لهم بيه سيرب فراوله عشان الموهيتو والايس كريم صودا، وحولت السيرب ده لبونبوني ومصاصه وكاندي بكل اشكالها كمان، فانا مش بس هجبرهم يشربوه، ده انا هجبرهم ياكلوا زهرة الكركديه ذات نفسها اللي احنا شخصيا كنا بنرميها. عايزين تعرفوا ازاي؟ يلا بينا. لسيرب الكركديه بطعم الفراولة هحتاج لأي كمية سكر، المهم يكون نصهم مية. هرفعهم على النار لحد ما السكر يدوب بس، فأقوم ضايفة نص معلقة صغيرة من ملح الليمون أو عصرة نص ليمونة، وبعدين أضيف ورق الكركديه وأسيبه يغلي على نار هادية جدا، مع إضافة كام نقطة صغيرين من طعم الفراولة الغذائي ده، عشان مش بس سيرب الكركديه ياخد طعم قوي، لا ده عشان هتتفاجئي بان ورق الكركديه ذات نفسه اتغلف بطبقة مكرملة كده من بونبوني الفراولة مع مزازة تجنن اللي موجودة اصلا في ورق الكركديه. على فكرة هيعجب ولادكم جدا وهيتخانقوا عليه بدل ما كنا بنرميه، وكمان هياخدوا فايدة الكركديه مركزة. ويلا اوريكم ازاي نعمل الموهيتو. كوباية وهدعك بقها كده بنص ليمونة او اي فاكهة موجودة عندي، وغطسها في طبق سكر عشان تديني شكل الكريستالات الحلو ده. اي فاكهة بنحبها، ودي خطوة اختيارية بس هي بتعزز الطعم طبعا وبتزود قيمة غذائية. هنهرسها كده وننزل عليها بمكعب تلج ملغم ببذور الشيا عشان ناخد قيمتها الغذائية، وندي إيحاء للولاد كمان على إنها بذور الباشن فروت أو البذور اللي بتكون موجودة في العصاير الجاهزة دي. أنا بحب أضيف لمكعبات التلج دي كمان بعض من قطع الليمون والنعناع والجنزبيل، أو بعض من الفواكه المشكلة المبهجة اللي أحلاهم من وجهة نظري هو الخوخ. طعمه بيبقى قوي جدا، فتقدري تضيفي مكعب منه مع مية فوارة، وده منتج يجنن بدون سعرات، وهيديكي انتعاش المياه الغازية بدون سعرات حرارية، فهو رائع لأيام الدايت الحزينة. اما لو مش عاملين دايت بقى فهننزل بالسيرب بتاعنا وعليه اي مشروب غازي ابيض بالشكل اللي قدامي ده، وبقى عندنا احلى موهيتو في الدنيا. ومما هو جدير بالذكر بقى اننا لو نزلنا عليه بسكوب ايس كريم هنحوله الى ما يسمى بايس كريم صودا، وده بقى مش هكلمكم عن جماله، لازم تجربوه. طب تعرفي انك لو حطيتي سيرب الكركديه بطعم فراولة ده تاني على النار لحد ما يشكل معاكي كورة صلبة، صلبة يعني تخبطيها كده تعمل صوت، وحطيتيه في قوالب سيليكون صغننة زي دي، هتبقي عملتي لولادك احلى بونبوني. ولو كبرتي البونبونايه شوية وحطيتي لها ستيك من بتوع المصاصة، فهتبقي عملتي لولادك مصاصة تجنن، سواء قدمتيها كده او غمستيها في كريسب. طب تعرفي كمان اني حولت الكركديه في فيديو قبل كده لساور ستيكس وجيلي كولا ومشروب شبه البوبا كده وكان طعمه يجنن. هحطلك اللينك بتاع كل الحاجات الحلوة دي في الكومنتات عشان ما اطولش عليك الفيديو اكتر من كده. واستنيني بقى في الفيديوهات الجاية عشان هحولهولك لبودنج او مهلبية وايس كريم كمان. وفي النهاية خالص انا عايزة اقولك، قريت مقولة كده اكيد كتبها واحد انهكه الخذلان. المقولة دي بتقول: لا تبصم لأحد بأصابعك العشرة على ثقتك به، اترك إصبعا واحدا على الأقل، فقد تحتاج أن تعضه ندما يوما ما على ثقة لم تكن بمحلها. أتمنى لو الأفكار اللي قدمتها لكم عجبتكم وبهرتكم تعملوا لي لايك وشير، وتسيبوا لي كلمة لطيفة زيكم كده في الكومنتات عشان يوصلكم مني كل جديد. أنا شيماء البهائي.